في تميم الجمعة اللي جاي يسوي أمالتين سيكونوا يستو يبدو يسوقوا فوق لو استرطورة الفلاي أوفرز تالبروجيت تالمارسا. في استقرية انفراستروتورة مالتا قالت لتزوج فلاي أوفرز في المكين يكو برودستانسة تمدوار 9 كيلومتر وداو كل سيوزاو الطرق سيكون لمرطة ديرتة بين المارسا وخلوها فلوك ديك أزيستنتي من ترافيك لايتس خدين التشميتيريو تالة دولاراتا. وقت زيارة لكرو توا نيوز آمل فوق السيت البروجيت ستاينا نوسيرفاو اللي بخلصة دين لخر جوليت فوستهم توخيلة الباريكاتي والسينيالي تاتورو دان ورا اللي فلخارة الجمع الأخرى بدا ينعطى التارمك فوق دين الستروتورة اللي هادت الصورة خفن أس من سنة. انفراستروتورة مالتا قالت للول دين الفلاي أوفر اللي عند زوج كورسيي ستنتوزا بالكونترا دان فيستر اللي سوي أسيسو وفي الدريتسيون لين النوفسينار من طريق ألدو مورو المارسا لين طريق جوزيبي غاريبالدي خلوها. دان ساكم كمين السنة ديهلا ينفتو كل التيلت والرابا فلاي اوفرز دان البروجيت. دان سيصير بش انفراستروتورة مالتا تكون تستطالة تمبورانيامنت الطرق اللي بخلصة ادن سيرفو قال دن الروتا فلين هاوي تال باركش تال الدولوراتا خلي تكمبلي تبني لستروتورة الاخرين تال البروجيت. داون ينكلودو التيلت والرابا فلاي اوفرز اللي ادن ينبنو تحت الزوج فلاي اوفرز لانفراستروتورة مالتا ستفتح في تمام الجمعة بش يفورماو الزوج كورسي اللي عندهم يقدو الروتا تال نوفسينار من طريق ألدو مورو لين طريق غاريبالدي. الفلاي اوفرز اللي سيفتخو في تميم الجمعة بعد سيبدو يندوزو في الروتا لين ترامونتانا باش باك تكون كومبلوتا الكونيسيوني في زوج ديريزيونيات بين داون الزوج طرق ارتيريالي. انفراستروتورة مالتا بلت للسويقة باش متى يفياجاو من دين الجانكشن في اليوم اللي جايين يسيقو السينيالي سوفور اللي يقوداو كاروتا جديدة في الديريزيوني تال نوفسينار من فوق الفلاي اوفرز. قالت لليميتو تا فيلوشيتا سيكون تا 30 كيلومتر في الساعة وسيبقى في الساعة خلين هاوي كل تا المارسا جانكشن بروجيكت انكلوز متدد من فوق الستروتور جدة تا الفلاي اوفرز. السبع فلاي اوفرز تا المارسا جانكشن بروجيكت بانفستمنت تا 70 مليون اورو عندهم لان اللي منو ترافيك لايتس تاخدين للدولاراتا ويهولقوا اكتر من 12 الكيلومتر تا كورسية جدة اللي سيادو بموت سيبارات من فوق شوشين في تلت ليفلي differenti. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' OnePlay.